اول تبحيره من الصباح يا شيرات. اروحوا نوجدوا روحنا في رحبه باش نفوتوا نهار كامل في البحر. ولهنايا ما كاش كيفاش نروح للبحر من الصباح وما نديش معايا تشكشوكه. انا نموت على التشكشوكه في البحر، و surtout كي يكون هذاك ال goût ال fumé فيها تجي بزاف بنينه. ولهنايا درت البسبوسه فردية ودرتها choco كيما راكم تشوفوا، عمرتها في هاد les verrines ينباعوا عند صحاب الكاطو، عندهم بلاعات تاعهم هكا نبغي من نخرج ولا ندير فيهم. لهنايا درت crème dessert من الفوق، bien sûr كنت تاني وجدتها وحدي، خليتها قد ما تبرد ونغطيها. ولهنايا درت خبز التورتيلا، شوفوا ناجح 100%. اللي بغات الوصفة تخلي لي في les commentaires. المهم شيرات عمرتهم هنايا، قطعتهم عمرتهم مثلثات، طيبتهم في ال panineuse. ومن جهة واحدة اخرى درت les tourtes بنفس العجينة، ما بغيتش نكسر راسي بزاف، برك les tourtes عمرتهم بالدجاج ب la sauce حمراء، والاخرين درتهم كيما طاكوس بالبطاطا والدجاج و la sauce تاع فرماج وكل شيء. l'essentiel شيرات عمرتهم لهنايا في هاد ال sac à isotherme هادي تشد البرودة وتشد تاني الحمان، ثم خليهم شوية يبردوا عاد ندخلهم باش ما يعرقوليش. عجنت خبزه تاع خبز كبيرة قداش منها يا شيرات، و خليتها وطيبتها bien sûr، خليتها هي تاني تبرد ودسيتها. ما ديت والو من برا à part ال gâteau والشيبس، هادو صوالح اللي نشروهم من برا، حاجة تاع طياب كلشي طيبته في الدار، كلش صحي كلش على عيني. نبغي بزاف هاد التحضيرات تاع البحر، وراني في شحال ما درتهمش parce que نروحو غير مع عشية بحكم البحر ماشي بعيد علينا بزاف، سما دائما ندو غير قهوتنا ونروحو ولا ندو عشانا ونروحو. اول مرة نروح وحدي للبحر انا وليداتي وراجلي، واول مرة نروح من الصباح. toujours حنا نروحو كاع مع العائلة في رحبه. هذه اول تبحيره عادة ملي تزوجت الشيرات، ماشي زعما في هذا العام برك، اول تبحيره ملي تزوجت نروحها وحدي مع بلا العائلة هكا، وكرهت ماشي كرهت بصح والفتهم معايا. ملي رحت انا نعيط لهم لهنايا درت لهم هذا الدرهم مشوط في الدار، ديتو لهم معايا، finalement ما كلاوه ما والو، غير هبلوني عليه باطل. ولهنايا رانا في طريقنا الى البحر، انتظروني في الجزء الثاني باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. سلام.